السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديد على قناة مفتاح العقار. اليوم وبفضل من الله عز وجل كنقدم لكم شقة جات بالطابق الأول بجوج ديال الواجهات بتجزئة فجر النصر جوج بحد السوالم، قريبة لجميع المرافق. المساحة ديال الشقة كتبقى في حدود 109 متر مربع. بخصوص الثمن فهو في حدود 71 مليون مع إمكانية التفاوض. بخصوص الشقة جات فيها 3 ديال الغرف، صالون، جوج ديال الحمامات، séjour، مطبخ مجهز. على بركة الله نبداو الوصف من الملكية المشتركة اللي هي الدروج، دروج مريحين مخدومين بالرخام ما شاء الله. بالنسبة للأبواب ديال ال meuble كلها أبواب تركية، يعني كتجمع ما بين ال design والأمان. بخصوص هاد ال meuble فإن ال meuble سكني ماشي تجاري. الناس اللي كتخاف من العلو ديال الموبلات التجارية. على اليمين كنوجدوا الصالون، مساحة كبيرة ما شاء الله وب finition ممتاز، صباغة الخيال، néon، les spots، خدمة يعني simple متقونة ما شاء الله. عندنا ما شاء الله هاد ال séjour اللي كيبان الوسط تبارك الله، مساحة لا بأس بها، plafond كله simple ما شاء الله، يعني خدمة كتبان على حقها وطريقها. صباغة الخيال ككل في الشقة ككل. عندنا الغرفة الأولى، غرفة مساحة كبيرة ما شاء الله كيف ما كتشاهدوا، والسهل الممتنع اللي هو ال simple ما شاء الله، يعني تبارك الله خدمة ديزها الكلام ما شاء الله. هاد ال meuble جا في موقع قريب لجميع المرافق. بالنسبة لل plafond كما كتشاهدوا simple، éclairage معقول. بالنسبة للأبواب ديال الشقق أو لا أبواب ديال الغرف فهم كلهم جاو على هاد الشكل هذا بعود نوع ممتاز. والآن مع المطبخ اللي صراحة مطبخ ممتاز بجوج ديال الواجهات، عندنا من جهة الشرجم وعندنا من جهة porte-fenêtre، يعني عندو البالكون تبارك الله. يعني الشقة جات ممتازة ب finition رائع. المطبخ عندنا بلاكارات الفوق والتحت وبألوان متناسقة، والبلاكارات حتى للسقف. كيف ما قلنا عندنا من هاد الجهة الشرجم كيطلع على الزنقة، وعندنا من هاد الجهة البالكون كيطل على الشارع. بخصوص الثمن ديال هاد الشقة قلنا كيبقى في حدود 71 مع إمكانية ديال التفاوض. للإشارة هاد ال meuble عندنا فيه 3 ديال الطوابق زائد الطابق الأرضي. بخصوص الطابق الثاني تباع، الله يسهل على الناس اللي خداوه. بقى عندنا الطابق الأرضي اللي المساحة ديالو أقل، والطابق الأول والطابق الثاني. بخصوص الثمن كيف ما قلنا ديال الطابق الأول اللي حنا فيه دابا هو 71. أما بخصوص الطابق الثالث فصراحة كيبقى في حدود 68 مليون، وكاينة إمكانية ديال التفاوض لا في الطابق الأول ولا في الثالث. عندنا هاد الغرفة هادي اللي حتى هي جات مساحة كبيرة و finition ممتاز، وعندنا فيها placard coulisse فيه deux étages، عندنا l'étage اللي الفوق وعندنا ال coulisse ديال البلاكار ديال البيبان الكبار اللي تحت. بخصوص الابواب راه كلها ابواب ديال الخشب نوع ممتاز. عندنا غرفة النوم حتى هي عندنا فيها بالكون كما كتشاهدوا، porte-fenêtre ما شاء الله. وعندنا فيها حمام، وعندنا فيها placard. Placard جا en face الحمام، حتى هو في deux étages وبيبان ديال coulisse. الحمام مزلج حتى للسقف، finition ممتاز، sanitaire نوع جيد. صراحة شقة يعني أنا بالنسبة لي شقة في المستوى، والله يسهل على اللي غتكون إن شاء الله من النصيب ديالو. عندنا l'installation ديال التلفازة في جميع الغرف. عندنا الحمام المشترك اللي هو هذا، finition ممتاز، sanitaire جيد. اخواني اللي ما مابونيش عندنا ما ينساش يتابونا معنا، واللي بغى يتواصل معنا الارقام ديالنا هما اللي على الشاشه. كنجاوبوا على جميع الرسائل والمكالمات. اخوكم محمد مفتاح.